السلام عليكم يا جدعان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دلوقتي هنبدأ فيديو جديد في قناة تنوعات. ده احنا فيديو العصافير، ولسه هنتكلم عن العصافير، وحلقاتنا لسه ما خلصتش، ولسه احنا ما عملناش غير حلقة واحدة اصلا، واللي هي بتاعت معرفة الذكر من الأنثى. وانا جبت عصافير اكتر بكتير يعني، وانتجوا عندي بكتير، وبعت وجبت، وان شاء الله نكون عند حسن ظنكم. ودلوقتي وبس، يا ريت بس ما تنسوش اللايك والاشتراك وتدعمونا، عشان احنا نقدر نديكم المزيد. طول ما فيش مدعمات احنا بنكسل وما بنقدرش نعمل حاجات، طول ما فيش حد بيشجعنا. فدلوقتي تبقى معلوماتنا كلها عن الزبرة دلوقتي عندنا في الاستوديو. انا جايب معلومات عن الزبرة. والزبرة الحمد لله انا ما كنتش خالص يعني بفهم في الزبرة ده. كنت بربي استراليات في الاول، بدأت زي كل واحد عادي. بعدين نفسي راحت للكوكتيل، جبت كوكتيل وعرفت عنه، وبسم الله ما شاء الله بقيت بفهم فيه. وبعدين جبت الزبرة بقيت افهم فيها. فهي كل حاجة بتيجي واحدة واحدة، ما فيش حد بيجيب كل حاجة مرة. شفت ساعة لما وريتكم الفيديو الاولاني اللي هو بتاع معرفة الذكر من الانثى، كان هو عندي هو جوز قصين. دلوقتي يعني بسم الله ما شاء الله ما فيش كل حاجة بتيجي مرة واحدة. عندنا بسم الله الرحمن الرحيم، عندنا خلطة للزبرة. الزبرة ده ليه خلطة ممكن تجيب له. انت لو عندك زبرة مثلا كتير، او هجيب مثلا، لازم تحط له نيبة هتحط 100 جرام، 1000 جرام. يعني مثلا كيلو بتجيب كيلو نيبة، كيلو بلكم، ونص كيلو فلارس، وذرة عويجة. الذرة عويجة دي بتاعت الحمام، اللي باكلها الحمام. الزبرة برضو بياكلها، ودي مفيدة جدا للزبرة. وانا يعني تلاقيكم اول مرة تسمعوها، وفي ناس هتبقى اول مرة تسمعها. وحب القرفة هتجيب 100 جرام، والفجل وبذر الفجل هجيب 100 جرام، وبذر الجرجير 100 جرام، وبذر برسيم هجيب 100 جرام، وملح طعام ده هتحط منه 50 جرام. وبقية المكونات اهو الصورة عندكم. وهتحط مضاد السموم الفطرية، ده كله هتلاقي مضاد السموم الفطرية ده هتلاقيه في الصيدلية. والفيتامينات هتحط 150 جرام بتاعت فيتامينات مقوية، هتحط 150 جرام. ومضادات للسموم الفطرية هتحط 5 جرام. وعندنا هنا بعد ما قلتلكوا على خلطة الزبرة، هنقول لكم دلوقتي معلومات انها تتكسر. عشان تتكسر عندك الزبرة، انا جبت قص الزبرة دول في الاول وحطيتهم في قفص لوحديهم، وحطيت لهم بياضتهم. فجت العصافير بتكون عيش، ولازم تحط لهم العيش. هما لازم يبنوا هما العيش، لازم تحط لهم العيش اللي هو بتاعهم، وبعدين تحط لهم قش في الارضية. هما لازم اللي يكونوا العيش. لقيتهم بنوا العيش ويبنوا عليه زيادة، وبعدين ما بيتكسروش عندي، بياكلوا قاعدين على الفاضي. فانا برضو اتضايقت. فانا طلع المشكله عندي، اللي انا كل شويه بقعد ابص عليهم. فحطيتهم فوق الدولاب عندي، وحطيت لهم، وما بقتش انزل القفص خالص ولا ابص في البياضه. وبقيت اجيب الاكل وهو القفص فوق ما بحركوش. وبفضل الله تعالى الزبرة نجح عندي. بعلقه، ما بجيش جنبه، ما ببصش عليه، ما بقلقوش، لان الحاجات دي بتبقى خايفه. اول ما بتتقلق بتاخد من المكان ده. لازم غيرته من المكان اللي انا كنت ببص عليه فيه، حطيته في مكان تاني، عشان كده اتكسر عندي. ولازم توفر له كل انواع الاكل، اللي هو جرجير وخضره وكلها. انا هوريكم جدول دلوقتي تمشوا عليه. هو الجدول ده اللي انا ماشيه عليه، وجايب معايا نتيجه بفضل الله تعالى يعني. اهو الجدول. عندنا يوم السبت تحط لهم بيض بالبقسماط، بعد شويه تحط لهم خس او جرجير، وبعدين تحط لهم اللي هي الحبوب بتاعتهم. دي الوجبه الاساسيه التانية محطوطه في القفص. وعندنا يوم الاحد جبس مع بيض. تجيب عيش طري فينو، تحطه مع لبن، وتسيبه وتوقع منه اللبن، وتحط لهم مثلا في اكله معينه هم مرة على مرة ياخدوا عليه. وهتحط لهم تفاح بياكلوه بيحبوه قوي. والتاني مرة تحط لهم، ده مش للزبرة، ده لكل العصافير وللزبرة برضو. وبعدين يوم الاثنين تحط رز ابيض، الرز اللي احنا بناكله، مع زبادي او خس وجرجير. تلات بيض بالبقسماط وخيار. الاربع خبز مع زبادي او لبن كده تحطه بيشربوه، او خس وجرجير. الخميس بقى تحط بيض بالبقسماط وتفاح. الجمعة ده بقى هو المختلف، تحط الرز ابيض، لازم تبله بالزبادي. رز ابيض تحط عليه زبادي وتبله، وتحط جزر. فكده، ويا رب يكون الفيديو عجبكم،
ومتنسوش دعمنا يا ريت باللايك والشير يا رب، عشان احنا وفي صفحتنا على الفيسبوك اللي هي محب طيور الزينة بجميع انواعها، هتلاقيها نفس صورة اليوتيوب، وهتلاقيني داخل عليها ان شاء الله بفضل الله. السلام عليكم.